السلام عليكم خويا ياسين، لاباس عليك؟ بخير هاني، صحة لاباس. انا من المتتبعين ديالك، انا من بير جديد، من المتبعين ديالك، حيت سكنت بزاف في ليساسفة وداكشي، وكيعجبني هاد ال page. بغيت نشكرك، بغيت غير نسولك اخويا واحد السؤال الله يجازيك بخير، ما عرفتش ليه الجواب وخايف منه بزاف، وبغيت نعرف دابا اشنو الحل الله يجازيك بخير. انا المراة ولدات ليا في السبيطار ديال الحي الحسني ديال la CNSS ديال مازولا، خرجوها في هذيك الوقت ديال العيد، كانت السبت لحد الاثنين العيد، ما كانوش عندي الفلوس، بقات واحد 2000 درهم، عطيتهم واحد l'avance ديال 500 درهم النوبة الاولى، ملي جيت بغيت نخلص قالوا لي غتخلص 2003 دراهم، قلت لهم ما عنديش دابا الفلوس حتى يفوت العيد، يعني الاثنين ولا شنو هو نجيب لكم فلوس. قلت لها غنخلي لك شيك، ما بغاش تشد مني الشيك، ما بغاش تعطيني الورقة ديال ال sortie. قلت لها الله يجازيك بخير. دخل واحد السيد تا هو كنعرفو تمايا، قال لها غير ديري لي، قالت لي لا. عاود اتصلت بالمدير ديالها، قال لها OK ديري لي 3000 درهم في الشيك، خليه يجيب لك الفلوس. دارت لي 3000 درهم، وهداك الشيء اللي باقي ليا غير 2000 درهم. دارت لي 3000 درهم. مني رجعت جيت نهار الاثنين، جيت بغيت نخلص، لقيتها دفعت لي الشيك ب 3000 درهم، واخا هي هذيك la somme اللي كاينه عندهم ماشي هي، دفعاتو مشى للبنكه، رجع impayé، ما عنديش فلوس، انا جاي فلوس espèces باش نخلص. ملي مشيت عندهم تيقولوا لي اليوم غدا الشيك تيرجع، تي هادي تي هادي تي هادي، وما عرفتش شنو الحل دابا، ما عرفتش داك الشيك اش غيوقع فيه، واش غيدفعوا للمحامي، حتى انا يوميا كنعيط لهم، يلاه عيطت لهم دابا تاني البارح واليوم، يقولوا لي واخا حنا غنعيطوا لك، واخا حنا غنشوفوا، واخا حنا هادي، واخا. شي واحد يكون يعرف في هاد الامور الله يرحم لك الوالدين. راني من النهار اللي حطيت لهم هاد الشيك هذا، راه الدماغ ديالي ما بقات عندي لا خدمة ولا حتى حاجة. الله يرحم لك الوالدين، الا كان شي واحد يفهم في هاد الشيء فهمني الله يجازيك بخير. وحتى الفاكتوره اللي normalement خصها تخرج فيها 2000 درهم اللي باقا خرجت فيها حتى هي 3000 درهم. دابا هذا جاني انا بحال شي نصب، بحال شي حاجة، بحال ما فهمتش. الله يجازيك بخير اخويا وشكرا.